السلام عليكم. مرحبا بكم في هذه الفيديو جديدة اللي غادي نكملوا فيها لي ريزومي دي شابيتر دو ديرنيي جور دان كونداني. من بعد ما كنا وقفنا في لو شابيتر 12 في لا ديرنيير فيديو غادي نكملوا maintenant avec le chapitre 13. Le condamné assiste au ferrage des forçats qui seront conduits au ban de Toulon. Après la visite médicale, les geôliers et le ferrage, ils sont rassemblés dans la cour. Malgré le traitement inhumain, ils sont joyeux et saluent le condamné qui s'évanouit à la fin. Alors, le condamné ديالنا كيحضر لواحد المشهد اللي كيسلسلوا فيه وكيديروا فيه الصفائح لي فورسا هما المحكومين بالاشغال الشاقه اللي غادي يديوهم لو بان دو طولون. هذا واحد السجن ديال الاشغال الشاقه. رغم من بعد هاد لي فورسا من بعد ما كتجيهم لا فيزيت ميديكال زياره طبيه، اطباء كيقلبوهم، كيجيو لي جوليي الحراس وكيديروا لهم لو فيراج، كيديروا لهم السلاسل، كيسلسلوهم. من بعد كيجمعوهم في واحد الساحه. الوغ تما كيكون واحد المعامله سيئه ولا انسانيه من طرف السجانين او الحراس، ولكن بالرغم من هذه المعامله فكنشوفوهم فرحانين، كيغوتوا، كيغنيو، وفاش كيشوفوا لو كونداني إلو سالو كيحييو، كيهضروا معاه باداب. الوغ لو كونداني كيتخلع وكيفقد الوعي ديالو في الاخر ديال هذا المشهد. Et on passe au chapitre 14. Le narrateur se réveille à l'infirmerie et voit partir les forçats tristement. Il préfère la mort aux galères. Le narrateur كيستعد الوعي ديالو وكيرجع الوعي ديالو في الانفيرموري في المصحة، وكيشوف من لا فونيتر كيشوف المحكومين بالاشغال الشاقة كيغادروا السجن في واحد الجو حزين بزاف. تما من بعد ما شاف هذوك الاجواء كيفضل الموت على الاشغال الشاقة. Et on passe maintenant au chapitre 15. Le condamné retourne à sa cellule et pense à l'idée de la mort après le moment de liberté ressenti à l'infirmerie. Il pense à s'évader. من بعد ما لو كونداني كيرجع للزنزانه ديالو كيرجع تاني تيفكر في الموت وفي الاعدام، من بعد انه كنحس بواحد اللحظات ديال الحريه في المصحه. هنا كيعاود يرجع تاني الفكره ديال الموت والفكره ديال الاعدام، وكيفكر انه يهرب من الزنزانه ديالو. Et on continue avec le chapitre 16. Le narrateur se rappelle d'une voix douce d'une jeune fille qui chantait une chanson en argot et qui parle de la mort. Alors le narrateur هنايا كيتذكر واحد الصوت عذب ديال واحد الشابه كانت تتغني واحد الاغنيه بلاغو. هو داك لو لونغاج فاميليي ديال السجن وكتهضر على الموت. غادي نزيدو هنايا اون شونسون. الوغ هنا كيتفكر داك الصوت العذب كيستمتع به، ولكن فاش كيتفكر دوك الكلمات اللي كتهضر على الموت كيجي هنا ثاني الخوف والتفكير في الموت. Et on passe au chapitre 17. Le condamné rêve d'une évasion, alors une évasion, mais au moment de l'embarcation, il tombe dans les mains des gendarmes. Le condamné كيحلم بأنه راه كيهرب من السجن، ولكن في لحظة ديال أنه بغى يبحر، بغى يركب ديك الباخرة باش يهرب، هنا كيشدوه لي جندارم وكيرجعوه هنا عاوتاني كيفيق. Chapitre 18. 6 heures du matin, un guichetier entre dans le cachot du condamné. Il lui demande ce qu'il désire manger, c'est son dernier jour. Alors مع 6 ديال الصباح كيجي واحد الحارس ديال السجن كيدخل للزنزانه ديال لو كونداني وكيطلب منه بواحد الادب بلطافه، كيطلب منه اش تشهى ياكل. هنا كيكون اخر يوم في الحياه ديال لو كونداني. هذا هو آخر يوم. C'est le dernier jour. Chapitre 19. Le directeur de la prison visite le condamné et lui parle gentiment. Le narrateur comprend que c'est son dernier jour. المدير ديال السجن كيزور بالدور ديالو لو كونداني وكيهضر معاه بواحد اللطافة زايدة.
هنا من هنا لو ناراتور كيفهم بان هذا هو اخر يوم ديالو وهذا النهار اللي غادي يتعدم فيه. وغادي نكملوا لا فيديو بلو شابيتر 20. Le condamné voit la prison partout, murs, portes, gardiens. Elle l'enferme et le torture. Le condamné كيعاود يشوف بان السجن راه في اي بلاصه فين ما شاف كيلقى السجن، كيلقاه في الحيوط، كيلقاه في البيبان، كيلقاه في لي غارديان، في الحراس. كيشوف بان السجن راه ساد عليه وكيعذبو، كيزيد من العذاب النفسي والجسدي ديالو. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد لا فيديو. الى عجبكم المحتوى ما تنساوش تضغطوا على زر اللايك، بارطاجيو مع لي زامي ديالكم باش يستافدوا حتى هما. ولنا موعد اخر ان شاء الله في لا فيديو الجايه، وغادي نكملوا لي ريزومي دي شابيتر. في الاخير كنبغي نقول لكم الله يوفق الجميع.